يا شباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا اخوان في اليوم صار فيني مقلب كبير. واحد حاط زوجتي وراي طعيون وانا قاعد اسولف وافحص السيارة. عموما ما لنا شغل في هذه، اهم شيء ايش سالفتك اديني؟ جاينا جيمس دينار 2008. كم له اخوك ميكانيكي؟ ايوه اخوي ميكانيكي وصاحبه ميكانيكي. وصاحبه ميكانيكي. ايوه ومروا على اكثر من مرشد عشان يعرف الطقه هذه ولا يعرفوا ايش سببها. طيب كويس ممتازين. وانت مجاهد ان شاء الله انك تعرف السبب. طيب تخيل الطقه من وين؟ يعني اخوه ميكانيكي وصاحبه ميكانيكي وعدوا على كم لهم سنه؟ سنه تقريبا. لهم سنه عشان يعرفوا الطقه وهو رايح قدامه ورئيس من ايش؟ ما عرفوا. والله العظيم. والله صحيح والله. ودينالي ها اول ما اشوف انه دينالي حتعرف الطقه من ايش؟ الطقه يا حبيبي على مسؤوليتي، روح اي مكان واذا ما طلعت هي اي تكاليف علي. الرجال 4 رجال شاهدين علي. ديفرنس الامامي يتغير وكرسي اليسار حق الماكينه يتغير، وصلى الله وبارك ولا في نتعه عندك ولا شيء. الجير عندك سليم 100%. تغير زيت الجير وتركب الماسوره وروح، واي شيء يجيك صور عند اي واحد عندك طلع خلل غيره على مسؤوليتي. اتفقنا؟ في امان الله. انتهى موضوعه. خلاص هذه هي مشكلته، هذا خلله. ورحمة الله وبركاته. طبعا يا شباب الفيديو هذا اللي راح تشوفوه الحين مشكلته تقريبا حول سنة. يبحث عن حل للمشكلة حقه. طبعا الحل سهل جدا، الآن أوريك عليه. هذا العمود داخل على الدفرنس الأمامي. الدفرنس الأمامي مكسور الرمان حقه، فأول ما يطلع طلعة قوية طبعا في الدينالي الطق معاه، لأن الدينالي مشبوك دائما الدبل من أقل من 80. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني الكرسي حق الماكينة مكسور، يعني 2 عنده في واحد. الرجال قاعد تقريبا سنة كاملة مع ميكانيكية ومجموعة كبيرة ما قدروا يحلوه، بفضل الله سبحانه وتعالى جروب تاهو يوكن أبو جهاد حليناه. في أمان الله. شوفوا المقطع.